السلام عليكم سعدين، كي دايرين؟ هاكي وهاكي يا لاله، وهاكي وهاكي يا لاله. ايوا حنا مجموعين يا المشاهدين في هاد البيت تاع البنات. السلام عليكم يا المشاهدين، وكي دايرين؟ كي دايرة صحيحتكم؟ اش تتعاودوا؟ ايوا حنا مجموعة انا وبنياتي تنتعشاو. سموحتي نوضي جمعي معايا شوية. تيضلوا سادين عليهم هاد البيت، تتبغي تهضري ما تلقاي معاه من تهضري. والله المشاهدين ما تلقى معاه من نهضر، تاعيت ولا ندخل تخشيت حداهم. طيبت لهم واحد شوية ليباط وانا قاعدة مكمشه انا وياهم طيف الرجل. الله جيب يا فم وقول بسم الله. تعشيتي انت؟ كي جاوكم؟ لا واعرين. انا جاتني واعرة. انا عجبوني. ام بليت. أنا عجبوني الباط. حورية عزيز على هادشي les pâtes بالليل كاع ما كتحمل المرقه، كتقول لك ما ديريش لنا المرقه، المرقه كليناها في الغداء. بالليل ديري لنا شوية les pâtes، ديري لنا شي شوية الروز، شوية الشعرية. والله لا ودابا نفس العكس، دابا هي ما كتبغيش ليا المرقه وحنا كنبغيو المرقه. تعالي تنبغي المرقه. سنة حتى هي ما تتبغيش المرقه، خوها ما تيبغيش المرقه. انا والراق الراق اللي كان حنا ناكلو، الله عندنا ما نديرو غير البصاره بالليل ناكلوها ونعسو. انا الفطور والعشاء ما تنقدرش ناكل فيهم شي حاجة كثيرة. المهم الحاجة اللي تعمر الكرش ماشي مشكل. والفطور دابا هو داخلنا عليكم غير والله انتم راني بعدا فكرتوني، والله تفضلوا فكرتوني في هذه القضية تاع الفطور. دابا تنجيبو البيض مع الصباح، نجيب الكومير، نجيب الفرماج، نجيب الكاشير، ولا بانت ليا شي كرواسه ولا شي حاجة تنجيبها، ونجيب الحليب ونجي نطيب اتاي. وملي كنحط هذاك الشيء في الطبلة ما كاينش اللي يفطر معاك. حتى انا غير انا وهادي تنبقاو، ما كاينش اللي يقول لك لا اش هذاك الشيء حطيتي. كنتصقم حتى انا ما كنفطرش مع ما كاين حد معايا. الراقلاق تيدخل في الخدمة تنشوف حتى تنعيا تنهز هذاك الشيء تاني تنعاود نردو للثلاجه. ملي تتجي هي من المدرسة اولا كتكون ناعسه ما قارياش بحال هكا نهار الحد وكتفيق كتقول لي ماما الفطور، كنقول لها سيري راه الفطور راه دون نشوفو بالطبله راه بحال هزيتو، سيري راه الفطور في الثلاجة. ملي كتجي الثلاجة تقول لك انت قاعدة هنايا بالبيض والخبز وكرواسون وداخله عليكم بالله اش بغيت ندير لهم لهاد الفطور. هي فطورها ما عرفتوش شنو هو هاد الفطور، هي اللي بغات تفطر كي داير هاد الفطور ما عرفتوش. قلت لها وريني هاد الفطور اللي بغيتي اللي من غير هادشي باش كيفطروا الناس، قولي لي نديرو لك شنو هو هاد الفطور. وبحال هكا انا درت شي مسمنات ولا شي ملويات ولا شي خبز الشحمه ولا شي مطلوع، تتقول لك لا هذا، تتقول لك لا هذا ما فطورش. ما عطا خوتي هاد الفطور اللي بغات هاد البنت كي لا داير. مسمين هذا قدش على الصباح من هذه ما يمكنش. انا ما تنكتش. عرفتي لا خلي تيضرب لك جوج مسمنات مع الصباح ولا تجمعي خوك ثلاثة. امي بلاتي ما تتقدش عليه، راه انت ما تتقدش عليه. ما تبارك الله عليك حتى صحيحه. الا لقاتني دايرة الحريره وشي تميرات كنضرب بزاف تاع الحريره وثلاثة التمرات. حيدي حيدي ما تحزن ليا الكاميرا. لقاتني دايرة حريره زليفه ديال الحريره وثلاثة التميرات ولا الا قسموها تتشربهم، تتشرب ديك الحريره وتاكل دوك التميرات وتدخل تنعس ما تسولكش لا اش درتي ولا اش ما درتي. ها الغدا والغدا والطاشرات، ها تشوفوا الغدا ماما ديري لنا الغدا فوقيتو. يعني نخرجوا من المدرسة نلقاو الغدا موجود. انا وليت روبو ما تنجمش نجمع الدار ونعجل ونطيب الخبز ندخلو للفران حتى تنلقى راسي انا في شافر باقي بان ليا شي غدا باش نلقاو هكا البيض. السلام عليكم سعدين، كي دايرين؟ اقعدي يا بنيتي. يفكسوا البيضة في المقيله ويديروها ويدمقوا. قالت لك لا هما عدفوا البيض باقي قالت لك شربوا ويبيضوا البيض نفطروا به ونتغداو به عاويني. دمقوا باللي كاين، راه الناس كتدمق الله يهديك، راه الناس غير كتقضي، راه كتقضي باللي كاين. راه ماشي حنا واحد النهار المشاهدين لا عندكم ما عندناش. ولكن راه كاين. دابا واحد النهار ما عندناش، نفترض عندنا غير داك البيض في الثلاجة هو اللي عندنا. غنوض نشور البصيله كاع على ديك القرعة تعطينا، نوض نشور البصيله ونشحرها ونحكو عليها موطيشه وشوية الربيع والثومه ونفكس عليها جوج بيضات. ماشي غدا هذاك؟ يلا قولوا لي غدا. ماشي غدا. هو بنادم دمق باللي كاين. لقيت الكاشير والفرماج نديرو في الخبز ونعمر بالراد تاع اتاي. الناس راه كتقضي باللي كاين، اللي كاين كيقضيو بها الناس. راه ماشي بالضرورة حنا اللحم. والدجاج محمر، وراه مرة يكون مرة ما يكونش. شوفي. لا هما ما عندهمش هذيك الفكرة، هما خصك هما ما تعرفوش راه ما كاينش واحد النهار وما خص ديما يكون، parce que حنا راه الفلوس تنصلحوهم، وخصك ديما طيبي وديما واحد النهار ما كاينش راه كيعيا. الا بغيتي تسرحي ما بغيتي كاع طيبي يجيو هما يقضيو اللي كاين، ما كايناش. خصك انت تبقاي ديما خدامه، شكون انت راه روبو، ملي كتسكتي من الحجرة كيعاودو يشارجيوك. ياك شي ما كاينش؟ كاين. ايوا يلاه ايوا هضري. لا حنا نقدروا نقولوا لا. لا غير قولي لا نيت، غير قولي لا. دوزي تقعدي، واللي داها اللي جابها تلبس حوايج خواتاتها. دوزي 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 قعدي صوري معايا شوفوك المشاهدين. ماما دوزي عندي تاع. دوزي. جاو غاليين هاد الباطو. عليك الناس. يعطيك الصحة ماما. بيضحكوا عليك الناس تبدا تجري راسك الحمقى. شنو؟ اللي قلت لها بيديك النهار اللي بان الطريقة. شنو هو اللي بحال الشجرة؟ وبعدين كاع هذيك القاعة تدير الصداع. يكون كحل. شامبينيون مالو؟ كنت بغيت نجيبو نديرو فيها وما لقيتوش. يلاه وصلت عليه الخطاب قلت له جيبو ليا. تيكون داك الناشف عنده. خايب هذا. داك الناشف تيبغي نوصلكم واحد التوصية لي سميتو هادشي les épinards. والله قسما المشاهدين بنهضر معاكم بحال ها انتم خوتي وحبابي وتاج فوق الراس، خصني نهضر معاكم على هادشي فعلا. عندكم كاع الحاجة اللي كتكون في les pâtes، سميت هذاك اللي قلت لك عاود تنسى عليا انا، الشامبينيون. الشامبينيون كاع داكشي اللي كيكون معلب ويابس هربوا منه، هربوا منه الاتساع. داك الشامبينيون ديال تاع la sauce. واخا تا هو خطير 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 خطير، فيه واحد المادة خطيرة، وانا كنقول لكم هاد الهضرة كنقولها لكم وكنعاود نقولها لكم. الا بغيتو تشريو الشامبينيون شريوه خضر وجيبوه ونقيوه، تصنتوا ليا ونقيوه وغسلوه وديوه وجيبوه في المقله معلقه تاع الزيت صغيرة، وديوه بحال بغيتو تنشفوه وديروه في ال supérette وخرجوه وديروه في ال congélateur، ديروه في الثلاجة. les épinards حتى هما نقيوهم غسلوهم ماكي او ال supérette الثلاجة، ما تخافوش منهم حتى شي حاجة واخا يقعدوا عام عندكم. كاع الحاجة اللي كتخدم في les pâtes وفي البيتزا وفي la soupe frigo frigo. كلشي الفريغو، يعني جيبوا داكشي نقيوه وغسلوه ال supérette ال frigo اولا الماكي ديال الثلاجة، ما تخافوش كي كنقول لكم واخا يقعد عام عامين هذا ماما تخافوا عليه حتى شي حاجة. كان في رمضان بحال هكا تتقدى ال dessert وداك الشيء تتقرضو تديرو في الماكي الثلاجة ديما ماما كل عام كل عام تتقدى الفواكه وداك الشيء والله قسما بالله هذا العام والله. الفريز الخوخ وداك الشيء تتغسلو تتقرضو تديرو في الفريغو تيبقى لا رمضان نيت ما تيخسرش. تيبقى حتى تيفوت رمضان، وقت ما بغيت نقاد العصير تنجبد الميكا، تنجيب البنان التفاح الخوخ ال fraise اي فاكهة من داك الاناناس المنون اللي تيقولوا ليه الاناناس، حتى هو الاناناس نيت l'avocat تنجيبها تنشد داك الساعة داكشي بالكثرة، تنجيب داكشي وتنقردو وتنجيب الماكي تنمشي لهم تنتقدى ليهم من السوق ولا من المهم الماكي تاع الثلاجة اللي هما نقيين وصحيين، وكنستوكي ديما تلقاي داكشي عندي في الفريكو ما تلقايش فين تحطي فيه شي شنتيفه تاع اللحم، غير السوائل. وقت ما بغيت وماطيشه حتى هي كنت كنشري ماطيشه بزاف، كنت كندير ماطيشه تتعصرها تنشدها تنسلقها وتنخليها حتى تتبرد وتنطحنها، وعرفتي هذيك ماطيشه مسلوقة كي تتجي ربي في الحيرة حمراء عشقره واحد البنه كتعطي احسن من ماطيشه الخضراء اللي كديرها خضراء ديالك تطحنيها وديريها في الحريره. ديك المسلوقه اللي كتشدي كتسلقي وكتصفيها وكديريها في ال supérette وتخشيها في الثلاجة، وقت ما بغيتي تصايبي الحريره كتجبدي supérette وديري معاها جوج معلقات صغار ديال الماطيشه او معلقه كبيرة، راه عرفتي ربي ديك الحريره كي تتجي تعطي احسن من الماطيشه الا شريتيها هذاك الساعة وطحنتيها هذاك الساعة ما كتكونش فيها البنه. والله القسم ما ديروا فيها لا كفته لا لحم لا حتى شي حاجة، كتجي بنينه غير هكاك. والله القسم المشاهدين. ايوا اليوم حنا جمعنا معكم والله يخطيكم علينا، كان داك الساعة الخاطر وكانت الطبيعة بنادم تيقعد ينقي داك الشيء لحقو الكراس وداك الشيء ديال رمضان. ايوا هاد العام ما درنا شي ورجعنا في الله وحمدنا ربي اللي وشكرناه. وديما على مساوي الله يرضي عليك. ورمضان راه داز بخير وعلى خير. رمضان والحمد لله. هو الفلوس. حتى الفلوس حتى هي ما تمشي تقدري بالكيلوات البنان التفاح الخوخ ال fraise. وراه هادشي اللي قالت لك اشراف، انا اشراف بحال اشراف بحال حورية، حورية كان الرخا في ال dessert. كان الرخاء. ماشي بحال دابا تشري كيلو تاع الفريز ب 600 ريال. اويلي راه 600 ريال كان بنادم تيشري بها نص كيلو تاع اللحم كتاكل بها عائلة. ما نكذبش عليكم، كان الرخا داك الساعة، كان امين هي تيجيب، الولد تيجيب، انا لا خرجت نجيب. دابا ما نقدر ما نكذبش عليكم، لا سكرتي غير كيلو ديال ال dessert مخلط ديري به العصير راه تقولي الحمد لله والشكر لله. ما بقاش داك الرخا اللي كان، ما بقاش، ولا الغلا، غلا في الوقت، ولا بنادم غادي على قدرو، غادي بشوي بشوي بدقة بدقة وغادي مع الحياة. قال هذاك وسط تستمر الحياة ولا ما عرفت كي قالوا لها. عرفتي ماما لا جيتي ديري داكشي اللي كنتي تديري خاصك الفلوس، وهاد البنان غالي، التفاح غالي، الفريز زعما نهضروا عليه. وبنانه شريتها للبنت قبيلة، شريتها لها ب4 دراهم قد صبعي، اللي كان البنان هي ب 120 ب 160، تاكليه وتقولي الله على الدا فيه. شي وقت كي كانت اخوتي والله القسم، وهاد الجيل تاع دروك ما تعرف لك راه ما كاينش، تعرف لك غير طيبي وحطي، ما تعرفش بينا راه خصك الا عندك واحد شوية تاكلي منه دروك وتفكري الغدا راه باش لا ما كانش جبدي تاني داك الشويه اخر تقضي به، ما كاينش. والله يهدي ما خلق، الله يصوب من عنده، والله يتم ما بقى باقي ما يفرح. الحمد لله شوية فلسطين. ايه مساكن، الله يشوف من حالهم، الله يشوف من حالهم. حمدنا الله، حمدنا ربي وشكر الله، عطينا ربي الراحة. بالنا ولينا عرفتي انا وليت من بعد داكشي اللي تنشوف صافي وليت تمرضي راه والله تيمرض بنادم والله. الحمد لله على عيشتنا، الحمد لله على نعمه الاسلام وعلى نعمه تاع صدر ربي. والله يعمل مولانا يدير لهم شي تاويل الخير. امين يا ربي يا كريم، يا ربي يا ربي حتى هما خوتنا راه مسلمين بحالنا. الله يعمل مولانا يدير لهم شي تاويل الخير ويفرجها عليهم ويهز ربي داك البلاء عليهم. والله الا الله خوتي، ايوا هادي هي جمعتي معكم اليوم، الله يحفظكم ليا. ودخلوا عندي للفيسبوك راه غادي تلقاوه في الوصف. والله يمسيكم على خير والله يبيتكم في راحة الله.